سلام مجموعة تحقيق الاحلام مع انابيلا. سلام الاخوات. بغيت نوريكم الشعر ديال بنتي، راه جات دابا من الصالون. قبل ما تصايبو كدير هاد لوسيون هذا ديال الكيره اللي كيحافظ صراحة، كيحافظ على الزغبه باش ما كتضررش، يعني ممتاز ممتاز بزاف صراحة. ما كيخليش الزغبه تضرر ولا تقصف ولا يعني كما كتعرفوا ولا تحرق. فقبل ما تديروا اي اخت، قبل ما ديروا خصها تستعمل هاد لوسيون هذا. فقلت غادي ننزل عليه شي فيديو، وكل خطره كنقول غادي ننزل عليه فيديو صراحة، وما تحتش ليا الفرصة حتى لدابا. سبحان الله، قلت لها اجي جيتي دابا، اجي نصور الشعر ديالك. ها هي كتصايبو بهاد الطريقة هادي، ولكن راه قبل ما مشات للصالون رشات عليه هاد لوسيون هذا ديال الكيره عاد باش صايباتو. كنتمنى لكل اخت كتصوب شعرها كدير ليه ال brushing، يعني قبل ما دير ال brushing شعرها دير هاد لوسيون هذا ديال الكيره، لانه كيغلف الزغبه باش ما كتضرش، ما كتقصف، ما كتحرق، ما والو. اللهم يسر.